بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نشوفوا الدرس تاع اناتومي جينيراليتي سير لي فيسو. بلون دو كور عندنا انتروديكسيون، ومن بعد نشوفوا لي زورغانيزاسيون دو سيستيم سيركيلاتوار، لو كور القلب، لا دوبل سيركيلاسيون سونغين نعرفوها وشنو هي، ومن بعد نروحوا شابيت واحد اخر لي فيسو سونغان، ومن بعد كاتريامون نكملوا بلي فيسو لامفاتيك. لي دوبل سي هذيك لا دوبل سيركيلاسيون دوبل سونغين سيركيلاسيون معناتها فينوز و ارتيريال. ماشي لي فيسو لامفاتيك. لا لا دوبل سيركيلاسيون سونغين فينوز و ارتيريال. فينوز و ارتيريال الشرايين والاورده. انتروديكسيون نورمالمون هكذا هذا ماشي غلط. Introduction. Le système cardio-circulatoire ou la cardiovasculaire, ici moi cardio-circulatoire ou la cardiovasculaire, correspond à l'ensemble des structures anatomiques qui sont destinées à véhiculer le sang du vaisseau sanguin, le sang c'est beau, les vaisseaux sanguins, et la lymphe, c'est beau, les vaisseaux lymphatiques. هذا هو le système cardio-circulatoire. هو مجموعة من الاستركتير اللي تنقل الدم واللنف في الأوعية تاعهم، كل واحد في الوعاء تاعو. لو سيستيم كارديو سيركيلاتوار ولا كارديو فاسكيلير بيرمي يسمح ب لو ترونسبور دو لوكسيجين كيما شفناها في التيشي سونغان هيستولوجي، شفنا الرول تاع لو سون. هنايا لو ترونسفير دو لوكسيجين et du substance nutritive vers les cellules de l'organisme. وفي نفس الوقت élimination du CO2 et des déchets cellulaires vers l'extérieur. هذه حاجة مفهومة وراكم تعرفوها من قبل. Ce système est constitué par deux éléments principaux, le cœur et les vaisseaux. C'est mon système cardio-vasculaire. هذا هو معناتها cardio-vasculaire, cœur et les vaisseaux. La science qui étudie les composants de ce système est appelée angiologie. Angio هي تعني لي فيسو. انجيو عفسا انجيو معناتها لي فيسو، فهمتني؟ ولوجي راك تعرف انجيو فيها لي فيسو لو كور كيما راك مقرافيزي الكور اليوم. فها لورغانيزاسيون دو سيستيم سيركيلاتوار. هذا الكور ثاني مهم، ما هو يتبعكم الى غاية بون ماشي مهم في ليكزام ولا مانيش نقول لكم على ليكزام واسكم مش عارف واش حيطيح لكم، بصح مهم. لو سيستيم سيركيلاتوار ressemble à un circuit fermé، يشبه الحلقة مغلقة. هذا هو لو سيستيم سيركيلاتوار ressemble يشبه le cercle fermé et s'organise en une double circulation sanguine. كاين double circulation sanguine زوج ايون عندهم le même point de départ et le même point d'arrivage. يسمى نقطة الانطلاق ونقطة النهاية، نقطة الوصول نفسها اللي هي لو كور. هذا هو من لو كور rassemble un circuit fermé، double circulation هذه artérielle اللي بالأحمر وفينوز اللي بالأزرق. artérielle دوك نشوفو كيف لي زارتير لي فين قلت لكم كي vient au cœur يسموها فان. اختار اللي هي الاخرى اللي تروح منه يسمى من القلب يخرجوا لي زارتير، كاين لاورت لهنا ولي زارتير بالمونير يخرجوا، ومن بعد كي يتلاقاو في النهاية تاعهم لي كابيلير سونغ يتلاقاو لي فان يعاودوا يرجعوا الدم للبطين هنايا. ايسر هذا؟ لا هذا الايمن، هذا الدغوات، يجي من دروات، هذا الفونتريكيل دغوا، هذا لوريات دغوات، هذا الفونتريكيل غوش لوريات غوش ولا لوريكيل. غوش هاي منا لا بوينت دي كور جايه منا لا بوينت دي كور. هنايا لي زورغان تسيب لي كابيلير. هذا هو اورغانيزاسيون دو سيستيم كارديو سيركيلاتوار. نبداو نديطايو بحاجه بحاجه. لو كور يسموها لا بومب كاردياك، كيما البومبا تاع الماء، هذه تضخ الدم، مي ضخت الدم لو كور. et le centre moteur du système circulatoire. مركز c'est une pompe qui propulse le sang. propulse معناتها تدفع
تدفع le sang vers le tissu de l'organisme. مفهوم. Il est situé dans le thorax. وين يقع هذا؟ Il est situé dans le thorax. راكم تعرفوا شو le thorax entre les deux poumons. بين الرئتين. حاجة سهلة. Le cœur a la forme d'une pyramide triangulaire. pyramide شغل هرم شغل الكور داير هكا triangulaire مثلث. هرم مثلث. هكا لا فورم تاعو هكا en général. C'est un organe contractile. contractile معناتها ينقبض وينبسط. هذا هو organe contractile. La plupart des organes creux sont contractiles. La plupart تاعهم في الجسم يصرى لهم تقلصات والانقباضات وكاع. والكور هو اللي عنده الانقباض الأكبر كاع. مصارن لي زانتيستين والآخر ثاني كاين عندهم حاجة خفيفة. لي سبازم. اسموهم لي سبازم. بصح هذا اورغان كونتراكتيل. هنايا تعرف بلي المشكل تاعو شغل تسمح له لهذيك الفونكسيون. كي تروح تقرا في التيسي مسكيلار تاع الصون تعرف بلي اللي فيه مثلا حاجه ايلاستيك ولا اللي تعاونوا باه ينقبض والى اخر. وفيه هذا خيوط وكاع يكونوا ايلاستيك. سي ان اورغان كونتراكتيل فورمي بار ان ميسكل بويسون يسموه لو ميوكارد. الميسكل تاع الكور هو الميوكارد. يسموه ميوكارد. هذه شفا عليها مليح. هذا الميوكارد سميش بويسون معناتها قوي على ذيك يسمح له كيما قلت لك ضروري يسمح له باش ينقبض وينبسط بلا ما يتقطع. لو كور ايت ان اورغان كرو. اورغان كرو اللي كنت نقول لك دوكا تو لي اورغان كرو بريسك عندهم لي سبازم عندهم يديروا لا كونتراكسيون. اورغان كرو كي ترجمها واش تاعها اجوفه كي شغل اجوف بصح هما شغل يقصدوا على التجاويف زعما اللي لداخل. لي زورغان كرو ماشي كيما لي زورغان العكس تاعهم لي زورغان فيرمي كيما لو فوا مثلا. شغل ما تمشي تجويف لداخل تسيبها كيما راهي مغلوقه والداخل معمره. كيما لي ستوما فراغ لي ستوما اورغان كرو ولا ماشي اورغان كرو طري بيان. كيما لانتستان اورغان كرو. كيما لو غان معمرة ماشي اورغان كرو. ايوا هذا هما الفرق بين اورغان كرو لي زوطر كي سو ديفيز à l'intérieur en deux moitiés. كاين عندنا الكور دغوات عفوا اي لو كور غوش. شكون يقسمهم واحد لو سيبتوم يسموه لو سيمبتوم كاردياك ولا لو كلوازون. هذا اللي الاخر فيه هذا يسموه لو سيبتوم ولا يسموه كلوازون. ما تحاولش تترجموه باسكو ما كتحسب حتى حاجه تفيدك. هذا تشوف عليه بلي لو سيبتوم عفوا كاردياك ولا لو كلوازون كاردياك. chaque moitié comprend deux cavités. كل تجويف كل نصف فيه دو كافيتي فيه زوج شغل زوج نكون نحكوا على زعما دي شومبر كل وحده فيها زوج شنابر تسمى توتال 4 شومبر ولا 4 كافيتي. لو كور droit est composé par هذا وين كنت نقول لكم عليهم اتريوم ولا اوريت droite ولا لاتريوم droit en haut ولا والفونتريكيل droit en bas. شكون هو الاذين وشكون هو البطين؟ اونفهم ما تحوش بالعربيه. واحد فيهم اذين واحد بطين واحد فونتريكيل واحد اتريوم. المفروض اوريوت هو الاذين وقيل هو الاذين اللي جايين الفوق. لو كور غوش كومبوزي باغ لاتريوم غوش وفونتريكيل غوش. حاجه سهله. ها نعاود نرسم لكم زعما رسم خفيف. عندك قال لك شوف هنايا هذو هذه هنا شوف انا الكور كيف نرسموه. هاك قلنا شغل مايل شويه لاغوش هنايا وهنايا. هذه الشمبره الاولى هذه لاغوش هذه لاغوش الشمبره الاولى هذه كيف يسموها فونتريكيل غوش. طيب بيان. هذا فونتريكيل دروا هذا اوريوت اتريوم ولا اوريوت. طيب بيان دروا هذه دروات هذه غوش. طيب بيان. هذا هو باختصار لو كور. لا باغوا كاردياك. دوك ندخلوا في تقريبا في الايستولوجي. لا باغوا الجدار تاع القلب كي نقسموه كيما هكا. لا باغوا كاردياك est composée de 3 couches de l'intérieur à l'extérieur.
est composé de 3 couches. De l'intérieur à l'extérieur on distingue. سما كي قال لك 3 couches انت كي دير كوب عندك الكوش الاولى عندك الكوش الدوزيام عندك كوش التروازيام هكذا. هذه كي قال لك دو لانتيريور à l'extérieur الا كان هذا هو الانتيريور معناتها نبداو منا معناتها الكور تاعنا هذا البروا كون ندلو غروسيسمو كون نكبر ندلو تكبير يجيني هكذا يسمى هذه اللي لداخل شاهية وراني الانتيريور راني في لادي فلوغيات دغوات ولا تخيم دغوا هنا هذه الحفرة وهذا البروا زعما كي نكبر هذا البروا دو لانتيريور à l'extérieur كاين الاول يقولوا له لوندو كارد اوندو قلت لك اوندو جايه للداخل اوندو كارد بابيس لي كافيتي كاردياك معناتها هي اللي راهي اون كونتاكت مع الفجوه تاع القلب الكافيتي وكاع داير صاير كاع ماشي هذا كاع الجدار هذا كاع لا باوا دو كور لا باوا كاردياك ومن بعد نلحقوا هنايا هذا اللي في الوسط نديروا هكا دويرات كيفاش يسموه لو ميوكارد هذا هو لو ميسكل بروبرومون ديت لو ميسكل هذا شفناه قلنا الميسكل قلنا لو كور عنده واحد الميسكل بويسون يسموه لو ميوكارد هذا هو جاي في الوسط ومن بعد هذه نديروا لها نجومه الباروا ليكست لو بلي اكسترن يسموه بيريكارد هذو لازم تعرفوهم لو بيريكارد انفلوب لو كور هذه قادر تطيح لكم غير بيناتها تخلط لكم وتعطيكم كوسيا هكا تقول لك لا باروا انترن مثلا تقول لك هو الميوكارد فاهم ولا تقول لك لوندوكارد سي لو ميسكل كاردياك هكذا هو يا يتخلط ولا يدير لكم كوسيا عادي والبيريكارد هو الفوقاني انفلوب لو كور زيد شوف هنايا لو كور correspond à un véritable carrefour sanguin معناتها شغل مكان تاع نقل مكان لي شغل تاع ترونسبور صار له كيما لاجونس معناتها الدم يجي ويروح ليه صار كيما الطاكسيات يجوا ويروحوا يخرجوا منه هذا هو carrefour sanguin. Le cœur correspond à un véritable carrefour sanguin. Il donne naissance à 2 volumineux troncs artériels. Il donne naissance معناتها منه ينتجوا ولا يتولدوا زوج 2 volumineux كبار tronc معناتها جذع ارتيريال اللي قاصد بهم هاو كيما انا درتهم لكم هنا. شوف درت لكم واحد هنايا وواحد هنايا شو هذو كبار هذا اللي يخرج منه يسموها لاورت وهذه اللي تخرج منه يسموها لاختير بيلمونير. نعاودو نشوفو الكود ما تفيكمش. Il donne naissance à 2 volumineux troncs artériels. L'aorte émerge du ventricule gauche معناتها تخرج من الفونتريكيل gauche هاهي وتروح هكذا وتهبط لاورت هذه هي الطرون الكبير كاع كاين ويهبط حتى لتحت كاع حتى يلحق حتى الابدومان ومن بعد كاين يتقسم ومن بعد كاين لاختير بيلمونير émerge du ventricule droit كيما راني راسمها لكم هاهي تخرج من الفونتريكيل droit وتنقسم واحدة تروح للبولمون droit وواحدة للبولمون gauche هاهي وين هذه هي لاورت تشوف فيها هذه يسموها كروس اورتيك يسموها كروس اورتيك هي كيما هكا كروس الشكل تاعها ها كيما رسمتها لكم هنايا سوا وها هو هذا شوا لاورت لا الازرق هذه هي لاختير بيلمونير ما تلفلكمش الا هنا زعما راهي بالازرق تحسبها فان هذه لاختير بيلمونير شوف وحده رايحه ادروات وحده رايحه اغوش تنقسم صح تخرج منها ها الفونتريكيل دروا ها وشو كي خرجت منه مفهوم. L'aorte émerge du ventricule droit il reçoit 2 volumineux troncs veineux ويستقبل هنايا قال لك il donne naissance ولا هنا قال لك يستقبل 2 volumineux troncs veineux نصيبوهم من لهنايا واحد هنايا من الفوق واحد هنايا واحد هنا من تحت واحد هنا من الفوق هذو زوج يسموهم لا فين كاف سوبيريور ولا فين كاف انفيريور الوريد الاجوف العلوي والوريد الاجوف السفلي هذه هي الاخر تاع ها الوريد الاجوف الفين كاف انفيريور هذه هي والفين كاف
سيبيريور هذه هي للزوج يروحوا للأذين الأيمن، للزوج يروح لنا للأذين الأيمن هنايا، هنا يفرغوا فيه. قال لك الغصوة معناتها يستقبل يفرغوا فيه، واحد تجيب من الفوق من المخ وكاع كي لو تهبط تفرغ، والاخرى تجيب من التحت تالي مو تفرغ فيه، ومن بعد كينا يعاود يخرج من لي زارتير. هنايا يشيما وان كان شويه الكور هذا الدروادي هذه في بوستيريور، راك شايفو بالمقلوب يسمى هنا تتقلب، هذه كوتي غوش. هايا كي راك تعرف لي كوتي. هنايا هذه شاهي فين كاف طريب فين كاف انفيريور، هذه فين كاف سيبيريور. وين تروح؟ لوريات غوش دروات دروات. وهذه شاهية هذا لاورت طريب. وهذه لارتير بيلمونير طريب. شوف اللي هنايا ما كانت باينه مليح صح، كي قلبناها من اللور راهي تبان شويه. شوف اللي هنايا مش باينه مليح، كي قلبناها من اللور راهي تبان. شوف الكروس هذه كيفاش ما يتحمل. هادو جايين اون بوستيريور ما شفناهمش، باقي هادو ثاني خرج منهم، عفوا يجيب منهم. هادو لي فين بيلمون يسمون لي فين يستقبل ربعه لهنايا، مور هذا يجوه ليه ربعه، مور هذا فلوريات غوش. ها هم مين لي فين بيلمونير انفيريور سيبيريور غوش دروا. دوك نشوفوهم مو يديرهم لك. هي من الافضل دير شيما تبسط بها هادو صوالح كيما درت لنا، كل واحد كيفاش يرسم القلب. انا مثلا رسمت لكم الرسم، وهذا نرسم لكم رسم واحد اخر. ندير هادو لي شومبر التوعي، ها هم هنا، ونقسم هنايا ونقسم هنايا. خلاص درك راني عرفت بلي هذا فونتريكيل غوش فونتريكيل دروا، اوريات غوش. دوكا هنايا راني عارف بلي من الفونتريكيل غوش تخرج شي الحاجه اللي تخرج لاورت وهكا دايره. وراني عارف منا بلي واش تخرج لارتير بيلمونير ومن بعد تتقسم، يسمى هكذا عامله بان سهله على روحي الحفظ. هكذا هي كاع طروادي. ومن بعد هذا لوريات دروات شافيها يدخلوا ليها 20 كاب سوبيريور و انفيريور. هذه سيبيريور هذه الانفيريور. ها هم يجوا ليها لهنا وندير هكا. هذه راهي تخرج، هذه راهي تخرج. بقاو واحد الربعه هادو هما اصبر التليفون يزغد. بقاو هادو ربعه هادو يجوا لهنايا يدخلوا ثان عفوا هادو يخرجوا عفوا لي فين بيلمونير يدخلوا لهنا جايين اون بوستيريور من اللور بريقلها. هكذا ديروا الرسم يبسط عليكم افضل، باسكو لهنا كي من بعد تشوفوا طروادي شويه من في الاول تجيكم شويه صعيبه، ومن بعد غير كي توالفوه خلاص تولي تعرف القلب كيفاش يخدم وكيفاش عامل بطريقه سهله. دوكا ندخلو نشرحو لا دوبل سيركيلاسيون سانغين. La double circulation sanguine est formée principalement par des vaisseaux sanguins, les artères et veines, et s'organise en deux voies. Une voie afférente, elle sort afférente, معناتها تخرج afférente العكس تاعها efférente. Une voie afférente تخرج عفوا هذه efférente ماشي afférente. Efférente qui sort du cœur formé par les artères. هذه اللي كنا نحكوا عليها برك عطانا اسميه تاع afférent يجي ليها elle vient au cœur formé par les veines. Cette voie draine les vaisseaux lymphatiques. draine شنو معناتها تجيب لي فيسو لymphatiques يفرغوا فيها وهي تطلع للقلب. هذه شنو معناتها دران. في هذه الاخرى في هذه الجملة هذه voie efférente elle sort du corps formé par les artères. ها هم هنا هذه اللي خارجة منها وطالعة شكون؟ هذه لارتير بيلمونير طريب. وهذه اللي هابطة هي لاورت الآخر شوف هادو إيفيرونت طريب بيان. أفيرونت شوف هم يطلعوا للقلب ومنها يهبطوا له ليه يجوا ليه. لا دوبل سيركيلاسيون اي représentée par شكون هما لا دوبل مصباح رانا دوبل سيركيلاسيون كاين الاولى يسموها لا سيركيلاسيون بولمونير والدوزيام يسموها
لا سيركيلاسيون جينيرال. لا سيركيلاسيون بيلمونير معناتها قصدينها بلي بومون تدي لي بومون. ولا سيركيلاسيون جينيرال الباقي général. Dans la circulation sanguine, le sang circule à sens unique. Dans la circulation اللي باينة الدم يمشي في اتجاه واحد كيف هكذا باتجاه عقارب الساعة. نما عقارب الساعة هاك اي مفهوم. هاي أمريكا ها هو ها هاك تجي هنا والأخرى تطلع منا تعاود تجي ليها لهنا. لا سيركيلاسيون بيلمونير يسموها ثاني بوتيت سيركيلاسيون بيلمونير باسكو غير في هذه تطلع لهنايا هاد لا بوتيت سيركيلاسيون. شوف لي فين بيلمونير عفوا لاختير بيلمونير تطلع لي بومون وتعاود تولي لهنا للقلب. هذه يسموها لا بوتيت سيركيلاسيون بيلمونير. ولا غروند سيركيلاسيون لا غروند سيركيلاسيون ولا لا سيركيلاسيون جينيرال تروح للاعضاء تروح شوف تخرج منا من القلب لا وقت. صافي معنا دايرين سهم هابط وي هنايا ايه هنايا علاه راهم دايرين السهم هابط. مانيش عارف ليسونسيال هذو لي فين بيلمونير. ايه هنايا ماشي السهم اللي هابط هما صحيح السهم كي راهو هابط باسكو راهم دايرين هنايا فان لي فين بيلمونير يجيبوا لهنايا واللي تخرج فاهم اللي تخرج هاي لاختير هم دايرينها بالازرق راك فاهم هاي اللي تخرج العكس لي كولير هنا عكس لي كولير برك هنا لا وقت هنا لاختير بيلمونير مام حنا كي شرحنا وشرحنا برك عكسو لي كولير كيما قلت لي بومون هنايا خلاص. وهنا لا سيركيلاسيون جينيرال تدي هاي مثلا هذه لا وقت تدي لي زانتستان باغ اكزومبل لي ميسي ولا كاع اون جينيرال. نبداو بلا بوتيت سيركيلاسيون ولا la circulation pulmonaire, elle est établie entre le cœur et les poumons. Elle permet au sang de se recharger en oxygène. معناتها elle permet au sang de se recharger en oxygène. معناتها تحمر شوف هنايا يجي ليها et de se décharger en dioxyde de carbone CO2. معناتها الدم اللي يكون لهنايا في القلب نعاودو كاع نرسمو الشكل تاع القلب باش يكون الحياة تكون الاخرى. هذه قلنا لاورت هذه هنا هذه لارتير بولمونير هذه لهنايا هنايا هذه هنايا صح. وهذه خليها هكذايا صح. دروك الدم قلنا منين يجي لا فين كاف انفيريور ولا فين كاف سيبيريور صح. هذا الدم اللي يجي لهنا يجي محمل بواش بليديشي و سي او 2 مع فيه سي او 2 ديزوكسيجيني ما فيهش اكسجين اللي معناتها ديزوكسيجيني. البيرمي وهي دوكا كيجي لهنا يفرغ وين في لوريات دروات ومن بعد من لوريات دروات يهبط لهنا للفونتريكيل دغوا ها يهبط لهنايا ومن بعد من الفونتريكيل دغوا تبدا لا بوتيت سيركيلاسيون يقذفوا البروبيلس لو سون فيغ وين في لاختير بيلمونير صح. وحده تروح اغوش وحده تروح البومون دغوا تعمروا بالاكسجين كيروح خلاص باسكو مازال هنا محمل بالسي او 2 تروح يروح للرئه تسرى كيما شفنا لي زالفيول كاع قلت لك ثما تعطيلو يلحق لي زالفيول يتبادلوا يخرج منا لي كابيلار فما يخرج ومن بعد معاه من يولي يعاود يولي مع لي 20 بيلمونير ذوك 4 اللي قلت لك كانوا يجوا ليه لهنا. هذه هي لا بوتيت سيركيلاسيون ذوك 4 يفرغوا لهنا فلوريات غوش ومن بعد هي تفرغ في الفونتريكيل غوش من الفونتريكيل غوش تقلع على غروند سيركيلاسيون تبعث وين تبعث لا وقت لي زورغان ايوا لي زورغان تبعث الصون معمر بالاكسجين فهم طيب بيان. البيرميوس هذه سمعت
de se recharger en oxygène et de se décharger en dioxyde de carbone, CO2. Le sang chargé en CO2 revient au cœur. هذه قال هضره واحد يعاود اللي قلناها درك يعاود يشرحها لك يعاود يقول le sang اللي معمر CO2 revient au cœur يعاود يولي par les deux veines caves supérieure et inférieure et se jette dans l'atrium droit اللي كنا نقولوا فيها ها هي وينه. ومن بعد le sang passe ensuite dans le ventricule droit. ومن بعد من quand le ventricule droit est plein يعاود يبعث le sang est chassé معناتها يطرد ولا يبعث dans l'artère pulmonaire qui تعود على le sang qui le transporte تنقلو وين jusqu'au poumon. هنايا au niveau du poumon le phénomène de l'hématose هي شوف ما تلفلكمش بين الليماتوز والليموستاز ماشي كيف هيماتوز هي عملية تبادل CO2 بالO2 على مستوى الرئتين. هذه هي الليماتوز. والليموستاز قلت لك ذيك خطرة قلناها خطرة حكينا عليها قلنا تاع التخثر عملية اللي تضمن أن الدم يسيركيلي يعني ما يتخثر ما وكي تجي سانيومو كي يصرى سانيومو يتعاود تنغلق هذيك البلاصة والتريقل. ليماتوز هو قلت لك أكسجين CO2 صح. Au niveau du poumon, le phénomène de l'hématose se déroule. تصرى le phénomène de l'hématose. Les globules rouges larguent le CO2 et captent. هنا تبعث CO2 les globules rouges. كما شفنا ثاني كاينه في نفس في التيسي سونغان شفناها بلي الجلوبيل الروج هذا الدور تاعها. هاد الهيموغلوبين ترفد داك CO2 تبعثو وتلتقط 4 جزيئات تاع واش تاع أكسجين لودو. ومن بعد لي فين بيلمونير كوندويز وين يروح هذاك لي فين بيلمونير دوك 4 اللي قلت لك يجو وين يروحوا اللوريات دروات لا غوش تروح لاور باه تروح الفونتريكول لاورت طري بيان. لي فين بيلمونير هاي كوندويز لو سون شارجي اون اوكسيجين vers l'atrium gauche, la l'oreillette gauche. Ensuite, le sang passe dans le ventricule gauche. Le ventricule gauche, quand le ventricule gauche est plein, le sang est envoyé dans l'aorte. هذه هي نفسها اللي كنا نشرحوا فيها عاودها لك. وهنايا الشيما اللي كنت رسمها لك عاود رسمها لك هو لهنايا بواحد 2 3 كذا. سي با لابين نعاودوها نفسها هذه رسمها وحدك افضل تجيك شابه كيما اللي كنت نرسمها انا حاجه خفيفه. هذه شيما مونطرون لا سيركيلاسيون دو سون على الانتيريور دو كور اللي رسمناها درك واللي رانا فاهمينها كاع سي با لابين نعاودوها. بي لا سيركيلاسيون سيستيميك حنا بدات لا غروند سيركيلاسيون قلنا من لا وقت تروح هنايا فيها خدمه شويه دوك حنايا شكون يعاود يرجعها دونك راحت لا سيركيلاسيون سيستيميك ولا لا غروند سيركيلاسيون elle est établie entre le cœur et tous les tissus et l'organe de l'organisme. donc من لا وقت تحب نعاودو نرسمو غير الفونتريكول غوش برك ها هي وين لا وقت هذه البارتي برك حنا نحتاجو الفونتريكول غوش دونك هاي معمره واش هي معمره هي معمره اكسجين سي بون او جا الدم ليها معمر O2 ورايح يخرج من لاورت من لاورت يروح لي زورغان. هنا مثلا هنايا ها هم لي زورغان قالوا دي هذو هما لي زورغان. في لي زورغان عندهم شعيرات دمويه معمرين لي زورغان كسن يخدموا كاع يبعثوا لي ديشي في لي كابيلار في الشعيرات الدمويه هذوك لي ديشي يبعثوا CO2 ثما باه يعاودوا يطلعوهم للكور يعاودوا تدخل البتيت سيركيلاسيون تعاود تولي عاود باه يجيب له الاكسجين. هنايا او نيفو دي زورغان ها دخول تاع CO2 وهي الدم يعطي لها الO2 يعطي لها الاكسجين صح. اللي établie entre le corps et tous les organes. Elle permet l'approvisionnement des organes en oxygène et en nutriments et l'élimination du CO2 et des déchets. يسمى تدي من عنده الأودو لي نيتريمون وتعطيلو كنتو تعرفوها بالعربية كنا كاع نعرفوا هذه الدورة الدموية نيتريمو المغذيات élimination des CO2 les déchets. Le sang enrichi en oxygène الغني بالأكسجين اللي راهو جاي من الفونتريكول غوش هذا
غني بالأكسجين واللي نتريمو المغذيات يتنفوي aux différents organes par l'aorte. يروح les différents par l'aorte صح. Le sang passe d'abord de l'aorte dans les artères. Donc l'aorte ما تقولش l'aorte. ما تقولش غير l'aorte. تتقسم الشرايين les artères. تتقسم بالعقل ومن بعد تلحق الشعيرة الدموية. هاي فيها تقسمات كبيرة. Le sang passe d'abord de l'aorte dans les artères, ensuite dans les artérioles, puis dans les capillaires. Artère كي يتقسم ويولي يصغر بشوي يسموه artériole. كي يموت كاع يصغر كاع الطرف يسموه شعيرة دموية اللي راح تولي لك وين مكان الشعيرة الدموية هو مكان التقاء لي زارتير مع من؟ مع ليفان. طريبيا وليفان هما اللي يعاودوا يطلعوا هما اللي يبحثوا في لافين كاف. شوف كيف راه طالع لهنا يبحث لافين كاف واللافين كاف تعاود تطلع. هذه هي لا غروند سيركيلاسيون. mécanisme هاي تفهموا. Au niveau du capillaire, des échanges vont se faire entre le sang et les ciliés. Les ciliés captent l'oxygène et les nutriments aussi débarrassent du CO2 et des déchets. Le sang riche en CO2 et déchets gagne les vinyles. Les vinyles ثان تصغير ثا كيما أختر عندها artériole. Les veines عندها les vinyles. Ensuite les veines. Les vinyles et deux les veines. Enfin le sang sort de l'organe et il rejoint يخرج من الأعضاء ويلتحق بلا veine cave supérieure ولا la veine cave inférieure ويطلع vers l'atrium droit. ونعاود نولوا للحلقات تاعنا. مفهوم طريقة باش ما نعاودوش. دوكا نحبوا نقراو على لي فيسو سونغان. لي فيسو سونغ ان فيسو سونغان est un petit conduit. ان فيسو وعاء دموي. دونك قلت لك فيسو فيه لي زارتير اللي فان فيه كلش ميم لي فينيل هذوك لي زارتيريول تقدر تقول فيسو سونغان. Un vaisseau sanguin est un petit conduit organique qui transporte le sang dans tout l'organisme, vers le cœur et les organes. تعريف بسيط مفهوم. Il existe trois types de vaisseaux sanguins. شكاين artères, les veines وكاين les capillaires. trois types ثلاث أنواع. كاع يسموهم les vaisseaux sanguins. Ces vaisseaux se distinguent par leur structure et leur rôle. هادو ثلاثة نفرقوا بيناتهم بالستركتير تاعهم. لي فان لي زارتير باغ اكزومبل. لي زارتير كي اللي هي مثلا عندها كاباسيتي تاع كونتراكسيون وكاع ولا لي فان اللي طلع من تحت اللي طلع الدم من تحت وكاع ما تكونش نفس الاخر. ولا لي كابيلير صغار اللي يسمحوا بلي زيشونج باش يدخل الاكسجين وكاع ما يكونوش كيف تشوف هذوك لي كابيلير اللي شفناهم او نيفو الاخر الفيول نصيبوهم هكا باه يسمحوا لي غلوبوليروج يدخلوا. قلت لك في لي زالفيول قلت لك يكونوا صغار يكونوا هاك تقريبا مقسمين. هذه في ليستولوجي تقراوها ليستولوجي تاع الديامون في البومون هذه في لو بومون في لي زالفيول تصيبها هكذا باش يصير تبادل وتصيب هنايا هذا الالفيول وهذا شعيرة الدموية باه يدخل الاكسجين وهنا يصعد ويخرج. تصيبها عندها دونك يتميزوا ويتفرقوا بلو ستركتور و لو رول. كل واحد عنده الدور تاعو. L'ensemble de ces vaisseaux forment le système vasculaire. لي فيسو ولا لو سيستيم فاسكولير كاع كيف نبداو بلي زارتير. لي كاركتيرستيك تاع لي زارتير قلنا لي زارتير هما اللي يروحوا اللي جم اللي يروحوا منه وي ماشي اللي يجوا ليه اللي يروحوا منه اللي يخرجوا منه. كاركتيرستيك سو سون دي كوندوي قلت لكم قنوات ولا اوعيه سيلندريك. راك تعرف شي سيلندريك كونتراكتيل معناتها كيما الكور كونتراكتيل هي ثاني كونتراكتيل. قلت لك كاين انقباضات والانبساطات هذو سوبل معناتها شغل ماشي ريجيد شغل كي تمشيها مارين هاك تقدر تقول مارينه فوالا كي ديرها هاك تجيبها مارينه هاك سوبل ماشي ريجيد. Donc les artères se ramifient كيفاه تتشعب لا تتفرع augmente en nombre. donc هتايا عندك مثلا لاورت. نعطيك مثال على لاورت. مثلا لاورت هاك دايره ديما ترتاح كبير لاورت
ومن بعد كاينه كي تتقسم، هذه هي سوغاميفي. دونك هادو يصغروا ولا يكبروا؟ يصغروا. والنومبر تاعهم يزيد. طري بيان. هذه هي لي زارتير سوغاميفي اوغمونت اون نومبر، يزيدوا في العدد، ديمينيو دو كاليبر. كاليبر هو ينقصوا في الكاليبر. مفهوم. لوغسك ال سي لوان دو كور، كل ما يبعدوا على الكور كل ما يزيدوا يتقسموا ويزيدوا يصغروا، حتى يقول لي لي زارتير كيما لهنا شفناهم. شوف لهنا شو شعري من وحده، والشكل الاخر تاعهم مقلوب، يسمى النومبر تاعهم يزيد، الكاليبر تاعهم اللي هو القطر ولا ينقص. كل ما يبعدوا. هذه ثاني نقدر نطيح لكم، ما هذه وقت تحت لنا هنايا كوسيام كي كنا بريمير راني. لي زارتير ناس ابارتيغ دي دو ترون ارتيريال اللي هما لا وقت ولا ارتير بيلمونير. ناس لي زارتير قلت لك لهنا هادو، هذه كانت وقت، وهذو ارتير الياك باغ اكزومبل دغوا ارتير الياك غوش مثلا، من هادو اللي تعطيهم لك. والارتير بيلمونير كانت ارتير بيلمونير، لي زارتير واحد اخرين يجوا منها كيما لهنا. ها هي وين هذه لا وقت راهي هابطه لهنا، هذه اللي تشوف فيها كبيره، هذه لا وقت. هنايا او نيفو دو لابدومان يسموها وقت ابدومينال، باسكو لا بارتي ابدومينال. هنايا وقت طوغاسيك، بارتي طوغاسيك هكا يسموهم، فهمت؟ لهنا كي يتقسموا ما توليش هنا، ما توليش تسمى وقت، هنا تولي تسمى اكتيغ الياك نورمالمون. ليسونسيال مازال ما نلحقوا ليها برك باه تفهم باللي. وهنايا هاد لاختيغ بيلمونير ها هي وينه اللي راحت لي بوم، وين راهي؟ الشيمال لهنايا، هذه تاع كاع لا وقت، هذو مبينين تاع لا وقت نورمالمون برك. ليسونسيال لي زارتير يخرجوا منهم، من هادو الزوج هما المصدر كاع. كي تولي التالي تولي هادو الزوج، صح. لي زارتير سون كاركتيريزي باغ دو بيلساسيون ريغوليير، هادي لازم تفهمها. سينكرون او باتمون دو كور سي لو بو. لو بو بالعربية وقيل الدقات، لو بو كاردياك هي دقة القلب. هنا لي زارتير سون كاركتيريزي باغ دي بيلساسيون. بيلساسيون قلت لك ريغوليير منظمة، دقات تقدر تقول بلي دقات منظمة. سينكرون او باتمون دو كور، سينكرون معناتها في نفس الوقت، في نفس الوقت ولا متزامنة. متزامنة مع واش؟ مع باتمون دو كور، سي لو بو دقات. دوك تايا هذا السيد اللي تشوف فيه، شوفوا راهو داير او يقيس هنا لو بو، بريز دو بو غاديال. على سموه غاديال؟ تي من الغاديس ولا لاختير غاديال، غاديس قلتها لك الخطره في الكورتا اناتومي ثان. لو بو غاديال هنايا، شوف هنايا في ليكس، شوف كي تشوف الاصبع الكبير هذا الفوق، كنت تحط يدك كيما راني هاك راني نحس به، واحد زوج. لو بو غاديال هذا مهم جدا، ويتبعكم حتى ثاني كينا حتى تموتوا في لاميتين. هذا كون دير ستيتوسكوب السماعه على قلبك ودير هنا تتبهم في نفس الوقت، سينكرون. هذه يقول لك سينكرون وبيلساسيون دو كور، فهمت؟ طب هنا مر لك واحد، بصح كاين بلايص بزاف كيما هنايا ثاني كاين واحد، هنايا في مورال كاين واحد، لهنايا كاين واحد، لهنايا كاين واحد، هنايا ثاني كاينه. كنت تغطى مليح تسمع واحد هم ايميرال، يقول الله استاذ ايميرال. دوك نورمالمون نشوفوه بالتفصيل. هنا كاين واحد بيديو نورمالمون. اش كي راهو يديروا داك لو سيجي يديروا في ذا بلايص؟ لا خاطئ السيجي ماشي يفهم. هنايا كاين ثاني كاينه هنايا اللي تسمعوا له هنا فوق الرقبه، هذا اللي تشوف به السيد حبس اري كاردياك ولا لا، تاع الرقبه دير كاع الناس تعرفها. يروح يقول لك نشوفوا الا قلبه حبس ولا لا، ما يروحش يحط يده في القلب، يروح يحط يده هنا في الرقبه، باسكو هنا كاين البو. Les rôles تاع les artères transportent le sang riche en oxygène et en nutriments du cœur vers les réseaux capillaires puis vers les organes. هذه شفناها à l'exception de l'artère pulmonaire. كاين وحده برك نورمالمون les artères كاع. هنا كنت نعطيك وسيله نقول لك tous les artères transportent le sang riche en oxygène et en nutriments vers
du cœur vers les organes. تقول لها صحيحة ولا لا؟ مش صحيح. ما صحيحة. كاين واحد كابيلاري. لا كيف؟ كاين وحدة لارتير بيلمونير اللي تنقل هي شريان، وتنقل يا قلت لك تنقل دم غني بواش CO2. بالسي او 2. ايه طلعوا لي بومو، هي ارتير طلع سون غني بالسي او 2، طلعوا لي بومو، ولي فين الاخرين يرجعوا دم غني بواش بالاكسجين. بالاكسجين العكس تاعها. صوف هاو استثناء لارتير بيلمونير، استثناها علاه باه تكون باسكو ما تميش محمله بالدم. نورمالمون الاختار انت تقول اي واحد يقول لك الدم تاع العرق تاع الشريان، القلب الشريان يقول لك معمر بالاكسجين، ويقول لك الفان يقول لك ما فيش الاكسجين، يقول لك فيه سي او 2 ديشي. ارتير بيلمونير اكسبسيون. وراه باين عليه ستركتير تاع لي زارتير. لا ليميير باك شاوك شغل الداخل هذا الدخلاني تاعها يسموه لا ليميير، والتيب ديجستيف الدخلاني تاعو ذاك نهار قلت لك عليه يسموه لا ليميير. ليستوما الدخلانيه تاعها يسموها لا ليميير. هذيك القناه هذيك القناه اسمها لا ليميير. ايه لا ليميير ستركتير لا ليميير دو لاختير اي ريغوليير، منظم. شو كداير كيف ريغوليير؟ الله اعلم. ريغوليير قصدو بها لهنايا لا باروا من الداخل شغل موش مشوه ولا فيها حاجه خارجه وداخله وكاع، شغل منتظم رايح طول منتظم، ما كاينش حاجه تعرقل لي زيليمون فيغيديسون ولا باه يمشوا. هذه هي لا باروا اختيال. دوك نحكوا على الباروا. الجدار اي كونستيتي باغ 3 تونيك ولا 3 اغشيه هاك واحد فوق واحد. On distingue de l'intérieur à l'extérieur. De l'intérieur l'intérieur تاع واش؟ تاع لا تاع ايه تاع لا ليم سما من لا ليميير لا ليميير ورحت تري بيان. اون ديستينغ سما من ها لي 3 تونيك ها رسمهم لك. هذه وحده وهذه زوج وهذه ثلاثه. الاول يسموه لانتيما، هاي وينه سي لا تونيك. هذه تنتشف عليهم لازم تحفظهم يقدر يطيحوا. لا تونيك انترن سيتوي او كونتاكت دو لا ليميير يسموها لانتيما، constitué par un endothélium vasculaire. Endo. Très bien. Vasculaire. هذه كاع الاخر لا بروا انتر تاع الكور كيف يسموه؟ اندوكارد. طري بيان اندوكارد. هذا لوندوتيليوم هو يغطي كامل الانتيريور تاع لي فيسو يسموه لوندوتيليوم. شحال لي كور يسموه لوندوكارد. لا بروا انتر هنا يسموه لانتيما. هنا لا لانتيما هي مشكله تقدر تقول بلي لوندوتيليوم فاسكولير هو لانتيما بصح الانتيما هذه الانتيما اسمها لا باروا انترن. الداخلاني تاعها الشكل الاخر تاعها يسموها لوندوتيليوم فاسكولير. ها لوندوتيليوم فاسكولير هذه هي الطبقه تاع الانتيما. الطبقه الدوزيام يسموها لا ميديان، هي في الميديان سي لا تونيك موين. الي ميسكولو إلاستيك. علاه ميسكولو إلاستيك؟ كيما قلت لك الساعة لازم تكون إلاستيك باش دير لي لا كونتراكتيليتي تاعها، وتكون ميسكولير تكون فيها لي ميسك باش تكون شويه فورتي، ماشي ديريها هكا تتقطع. هذو لي زاكتير راني نحكوا على لي زاكتير. دوك كي تلحق لي فان تصيب حاجه شويه مبدله. لادفونتيس هي لا تونيك اكسترن. طري بيان. سي لا تونيك اكسترن الي فين شمنتها فين رقيقه اي فيبروز معناتها فيها لي فيها تيسي فيبروز فيبر الالياف ولا عفسه كيما هكا. هذه هما الاخر تاعهم. كلاسيفيكاسيون سولون لا ستركتير اي لو كاليبر. اون ديستينغ 3 تيب دارتير. كاين واحد ارتير الاستيك ميسكيلير وكاين ارتيريول. سولون كوا هذا لا كلاسيفيكاسيون سولون لا ستركتير ايكالي الشكل والحجم تاع القطر تاعها طريق ديالها. عندنا هذه شوف عليهم مليحه لي زارتير الاستيك. ارتير دو غرو كاليبر.
artères élastiques يقولوا ce sont des gros vaisseaux situés près du cœur. كيفاش معناتها près du cœur؟ قريبة ليه. قريبة عليه. شوف قريبة للكور تكون باينة بلي دو غرو كاليبر. هذه الحاجة الأولى صريحة كيما لا وقت قريبة من الكور تكون دو غرو كاليبر. نعاودو من جديد نرسم لك غير فونتريكيل. شوف هذه وشنو؟ لاورت. هذه هي لاورت. قريبة للكور تكون دو غرو كاليبر. تكون ce sont des gros vaisseaux situés près du corps تكون des artères élastiques. علاه élastique؟ الكونتراكتيليتي تاعها وديك الكونسونطرا لا بريسيون باش تلقاها لازم تكون élastique باش تحمل هذيك العفسة. فهمتني؟ باش تفهم علاه لازم تكون هكذا. باش ماشي غير تحفظ هذيك تبلعها كيما راهي باش تفهم. ce sont les gros situés. exemple l'aorte. exemple l'artère pulmonaire ثاني كيف le tronc brachiocéphalique. لو ترون براكيوسيفاليك جاي ديري هنا يخرج منه قريب اللاورت تاعنا. لي زارتير سو كلافيير كيف يخرجوا منه. لي زارتير غينال تاع لي غان ولا لوغان المفرد تاعها لو غان صح. دوزيام تيب لي زارتير ميسكيلير. دونك رانا بعدنا على الكور شويه يولي تيب تاعها يولي ميسكيلير ماشي الاستيك. artères de moyen et petit calibre. L'oula de gros calibre, c'est de moyen et petit calibre. Sont les ramifications des artères élastiques. تشعبات كيما رسمتها لك الساعة. معناتها هنا لا وقت راني في الابدوما هاي نقصت شوية وتبدلت لا ستركتير تاعها. هذه كانت الاستيك هذه واش ولات؟ تولي ميسكيلر. اختار دو ولا الكاليبر تاعها يولي مويان كيما هنا ولا بوتي كاليبر. هاي بوتي مويان ولا بوتي. مفهوم؟ اكزومبل لي زارتير غاديال كيما اللي جايين هنايا. لي زارتير غاديال تاع اللي جايين هنايا فيمورال اللي جايين هنا هادو هما فيمورال. هاهي اختار فيمورال. هذه اختار غاديال. هذه اختار فيمورال. وتيبيال هاي تيبيال اختار تيبيال. هذه لا وقت الشكل تاعها كيفاه عفوا ما كنتش قاعد داير كنت تبان الكاميرا واقي. وانا هذه اختار غاديال هذه فيمورال وهذه تيبيال. هذه لا وقت ابدومينال تكون الاستيك ودو غو كاليبر. هذه لاختار براكيال كيفاش تكون؟ مويا اي بوتي كاليبر. طيب بيان. والترون تاعها لو ترون براكيوسيفاليك هذا يكون دو غرو كاليبر. هذا اللي جاء اللي فايت منه هذا ثاني هذو تجيكيلار يكونوا كبار. لي زارتير غينو ها همين هنا يروحوا لي هادو هما سي زارتير. هاد لي زارتير possèdent des parois plus musclées. Elles sont capables de se resserrer pour faire varier la pression sanguine. La vasoconstriction. هادو قالك عندهم فيهم لي ميسكل بزاف يكونوا ميسكلي. انسان كي يكون ميسكلي يكون قادر باش يعدل. قالك elles sont capables de resserrer pour faire. شوف هنايا vasoconstriction. constriction شنو معناتها؟ انقباض ولا انقباض. فازو ديلاتاسيون هي ديلاتي معناتها تكبر. شوف لهنا كي راهي كبر القطعة تاعها تكبر ولا تترخى هكا. ديلاتاسيون هكا تترخى وهكا تنقبض تولي هكذا. مانيش عارف الكلمة بالعربية. تنقبض تزير. فازو جاية من الفيسو. فازو ديلاتاسيون العكس تاعها فازو كونستريكسيون. هنا هذه لازم تشفى عليها مليح. هادو زوج كلام ثاني كاين يتبعوك حتى تنتهي حياتك الطبية. فازو ديلاتاسيون فازو كونستريكسيون قالك اللي يتبدلوا باش يريقلوا لا بريسيون. دونك نتايا اللي عنده كيما اللي عندهم لا طونسيون هيبرتونسيون ارتريال اللي عندهم لا طونسيون نقولوا عندهم لا طونسيون مرضى الضغط الدموي. الضغط تاع لي زارتير تاعهم هادو المشكل كاين فيهم ما يقدروش يديروا هاد لا فازو ديلاتاسيون باش ينقصوا لا بريسيون. يكونوا عام داير هما شغل هما مزيرين هكذايا باسكو مرضى.
هذه هي علاه يمرضوا ولا بصفة عامة، وهي فيها صوالح بزاف، لكن بصفة عامة هذه هي باش تفهم برك شمنتها هذه الرول تاعهم. لي زارتير الاستيك اي ميسكيلير سون دي زارتير بروفوند. شمنتها بروفوند؟ جايين للداخل، ماشي سوبرفيسيال اللي جايين على البرا. اللي جايين على البرا تيب دو بوتي كاليبر ولا محميين كيما لاوس ابدومينال. هنا كون يضرب واحد بموس غير من الفوق ما يتوشيهاش كاع، بصح الا تفات فيه حديد منا ولا اخر توشيها خلاص السيد راح. يكونوا بروفوند، يكونوا لداخل عمق. بروفوند معناتها عميقة. جاية في الحقنا لي زارتيريول. لي زارتيريول هما منهم شيطنا الشعيرات الدموية. منهم الشعيرات الدموية les capillaires sanguins. Ce sont les plus petites artères situées dans les tissus avant les capillaires. نصيبوهم وين؟ في لي تيسي قبل لي كابيلار كيما كنت نحكي لك دوك. ils ont عندهم une paroi très mince. شنو معناتها très mince؟ دقيقة جدا. avec un faible diamètre. كيما لهنايا ها هم لي زارتيريول. هذه البلاصة تاع لي زارتيريول. ومن بعد يجو لي كابيلار كيما في الشيمة هذه. il contrôle le débit sanguin vers les capillaires d'un tissu. هنايا ديبي دوك هنايا ديبي شا هو؟ لارتير غرو. لا لو ديبي سونغان معناتها الحجم المنبثق معناتها في الدقيقة، الحجم في الدقيقة ولا العفسة في الدقيقة، هذا هو الديبي. التعريف تاعو. دونك لهنا يكون كاين ديبي ينقص كي يلحق هنا يريقلوه بما يدخلش لي زارتير هاك الديبي داك كبير كاع يريقلوه. هذه هي الكونترول تريقلي لو ديبي سونغان فيغ لي كابيلار دان تيسي باش يلحق يمد الاكسجين ويمد لي نيتريمون كاع. لانتيغي براتيك هذه تحتاجهم في البراتيك تاعك. هذه النقطة تاع لي زانتيغي براتيك تحتاجهم كي تروح تبراتيكي لا ميديسين في السبيطار ولا واحد جا قال لك عبر لي لا طونسيون ارتيريال. او نيفو دي زارتير سو في لا بريز دو لا طونسيون ارتيريال. ما تصيبش واحد داير السماعة لهنا في ليفان وقاعد يسمع يعبر في لا طونسيون، لازم في الارتير. لي زارتير سون اكسبلوري باغ اكسبلوري. قلت لك اكسبلوراسيون داك النهار شغل تكتشف ولا نكشفوا عليها الا كان فيها مرض، مثلا كيما قلت لك تاع اللي عندهم مرض الدم شيب كيما هذه. هذا لاتيروسكليروز اللي قلت لك عليه داك النهار، تصلب الشرايين ولا خثرة تاع ماشي خثرة لاباروا يولي دير يولي يعرقل المشي تاع الدم. هذه باش نكشفوا عليه كاين واحد كيما حنا كاع نسموه راديو، هي اكسبلوراسيون يسموه ايكو دوبلر، شغل ايكوغرافي مع دوبلر هو اللي يشوف لي فيسو هم سبيسيفيك لي فيسو. لاختيريو غرافي اختيريو شمانتها جاي من اختير وغرافي معناتها يشوف ثاني كينا يصور لي زارتير. اونجيو شمانتها علم تاع لا اونجيو وحدها اوعية. سكانر تاع الاوعية. اونجيو ايرم تاع الاوعية. هذا مكان. لو فييسمون شمانتها لو فييسمون دي زارتير. الفييسمون معناتها كيبر ولا كي تكبر تخرف تكبر. الانسان كيولي في عمره 70-80 سنه يولو لي زارتير تاعو يكبروا. لو فييسمون دي زارتير سو مانيفيست بار لاتيروسكليروز. سيت اون فورماسيون سيت اون لاتيروسكليروز شاهيه سيت اون فورماسيون دين بلاك دو ليبيد او نيفو دو لا بارو. شغل البلاك تاع الدهون في لاباروا هنايا في مثلا اونتخ لانتيما لو ميدي لا ميديا هنا هذه هي لاتيروسكليروز. دروك ندخلو ليفان الاورده. ليفان سون دي فيسو بلوتي شمنتها بلوتي زرقاء parfois visible sur la peau. ها هم منين راك تشوفهم سو لا بو. ها هم ليفان هادو الزرقاء اللي تشوفوهم هادو سون دي فان. les veines superficielles, ce sont des veines superficielles. Rôle تاعهم, elles transportent le sang riche en CO2
et on déchire des organes vers le cœur. Caractéristiques, ce sont des conduits moins résistants et non battants. C'est maintenant non battants. Mais دوش le pouls. دوش هذاك le pouls هذاك. ما يديروش هذوك النبضات. ما تسيبهمش في ليفان. Absence de pouls. Conduits moins résistants. شو معناتها moins résistants؟ أقل مقاومة من les artères. Les artères هما فور عليهم. Et elles ont des parois plus minces. عندهم جدار رقيق على les artères. Et une large lumière. بصح الديامتر تاعهم كبير. lumière تاعهم من الداخل كبير. كبار بصح مش لا باروا تاعهم مش كبير بصح لا lumière كبير. لا باروا البروني مش كبير. Le système veineux commence au niveau GTC par des petits vaisseaux يسموهم لي فينيل. دروك العكس الساعة بدينا نقراو من الكور ونروحو للآخرين نروحو للأعضاء ولي تيسي. دروك هنا نبداوها بالعكس باسكو لي فان هما في الحق يجو من الأعضاء ويطلعو للكور يسمى من الأعضاء يولو يكبروا بالعقل. تسمى تبدا من لي فينيل تولي تكبر حتى تلحق لا 24 صح. En se rapprochant du cœur, les veines se regroupent pour former des veines de moyen calibre, puis les veines de gros calibre. Structure تاعهم la paroi veineuse est constituée par 3 tuniques كيف الاسماء تاعهم كيف تونيك انترن يسموها الانتيما موين يسموها لا ميديا واكسترن يسموها ادفانتيس والله ادفانتيس كل واحد كيفاش ينطقها. La paroi de certaines veines présente des valvules. هذه لازم تعرفها. هذه تحلكم الحنون. La paroi de certaines veines présente des valvules. شتاهم هذو لي valvules؟ Ce sont des replets de la paroi interne. شوف la paroi interne. شو la paroi interne؟ كيف يسموها؟ الانتيما هذه طالعة ومن بعد شغل تطبق دير روبلي هكا. هنايا ثاني كيما هكا تطلع دير روبلي ومن بعد تطلع. هذا دوك نفهمك واحد الحاجة مليحة. هاد لي باوا انتر شي يديرو كي ايفيت لو ريفلو دو سون فيغ لو بان. هنايا دوك الدم يمشي بلا بومب بلوكو صح. كي يلحق لتحت لهنا في لو بي باش يطلع لازم له اول حاجة المشي يزيد يبومبي باش يطلع الدم نتايا. الفوق يهبط ساهل ارتير يهبط طب يهبط ومن بعد باه طبعوا يعاود يطلعوا الفوق يدير حساب جرافيتي كونتر جرافيتي يمشي كونتر جرافيتي عكس الجاذبية. باه يطلع لازم له شوف الحاجة الأولى لا مارش مفيدتان. الحاجة الدوزيام لا بومب باسكو القلب كي يدفع مليح يسمى يطلع ديريكت. حاجة تروازيام هادو اللي نصمتهم لك هنا ما يخلوش الروتور تقول لي يطلع الدم هنا ويزيدوا يطبعوه شوية وهو طالع كان ما يخليش الروتور. كاش الروتور في ليفا ما كاش هادو هما الاخر ايفيت لو غوفلي. هذا هو غوفلي معناتها رجع يولي ارتجاع du sang vers le bas. Ainsi dans les jambes les valvules évitent au sang de stagner في les jambes. لهنا في les jambes هنا ما يخلوش الدم ستاغني معناتها يتحجر. إلا تحجر شي يعطينا الشيخ ليفاريس. يعطيك الصحة. هذا هو البرانسيب تاع ليفاريس. هنا الدم يكون طالع كما راكم تشوفوا لهنايا ومن بعد يتحجر هنايا يتحرك حتى يخرج الاخر هنا. ها الفاريس هنا تطلع. هذه هي الفاريس. Une insuffisance valvulaire provoque les varices. Ah oui. Veine dilatée et tortueuse. Tortueuse sur le مموجة هكذا. Tortueuse. هما لي فاريس هما دي فان ديلاتي. عراض خلاص شغل هي فان هي دايرة هاك تولي هاك دايرة. تولي الفان هاك دايرة. ديلاتي اي تورتيوز تولي هاكا مموجة فهمت؟ مريقلة مفهوم؟ Très bien. Classification. Les veines peuvent être classées en deux groupes principaux. Qu'il y a les veines superficielles ou qu'il y a les veines profondes. Les veines superficielles sont sous-cutanées, تحت الجلد. Visibles sur la peau. كما وريتهم لك الساعة. Les veines profondes accompagnent les artères et les lymphatiques. Accompagnent.
شمانتها ترافق لي زارتير لي فين بروفوند. قلنا بلي لي زارتير بروفوند هادوك دو موين دو كوبال هادو ترافقهم هاديك يسموهم فين ساتيليت، يسموهم ساتيليت معناتها ترافقهم لداخل إلي لمفاتيك ثان القنوات اللمفاوية. ها هم لي فين سوبرفيسيال وها هم لي فين بروفوند. كاين فين غراند صافان، غراند فين صافان ها هي وينه. كاين فين بوتيت صافان تهبط لهنا. كاين لي فين سوبرفيسيال. كيفاه صافان شيء الاسم تاعها الاسم تاعها صافان كيما فين فيمورال. فين بوبليتي جاية في لا ريجيون بوبليتي. لا ريجيون بوبليتي هي اللي جاية مورا الركبة، لا بارتي بوستيريور تاع الركبة يسموها بوبليتي. هذيك لا ريجيون يسموها لا ريجيون بوبليتي. مسميين عليها فين بوبليتي. فين فيبيلير باسكو فيبيلا العظم اللي جاي حدا التيبيا. فين تيبيال اونتيريور على حساب التيبيا وجاية اونتيريور. فين تيبيال بوستيريور على حساب التيبيا وجاية اون بوستيريور. هادوك دي فين بروفوند وهادوك دي فين سوبرفيسيال. هاد لي فين بروفوند سما لا غوند فين صافان سوبرفيسيال، بوتيت فين صافان سوبرفيسيال، وهادو كاع لي منا بروفوند. بروفوند صح. لو سيستème toujours dans le système veineux, le drainage veineux de l'organisme s'organise en deux systèmes principaux, le système cave et le système porte. لو دريناج لهنا كلمة الدريناج معناتها وين تدي باسكو قلت لك انا نبداو من التحت ونروحو رانا طالعين حتى نلحقو الفان كاف انفيريور و سوبيريور. بصح قبل ما نلحقو لا فان كاف انفيريور وين تدي هادو ملي تيسي وين يروحو؟ لي كابيلا لي كابيلر ومن بعد فينيل ومن بعد كاين فان. هادوك لي فان شكون؟ كاين دو سيستيم، لو سيستيم كاف و لو سيستيم بورت. هادو الزوج هما اللي يطلعو الفوق، هما اللي يطلعو لا فان كاف انفيريور و فان كاف سوبيريور. دوك نشوفوهم. ها هو لي سيستيم كاف. سوجيت دون لاتريوم droit. لو سيستيم كاف هو الفان كاف انفيريور. فان كاف انفير سوبر ولا غير الانفير غير سوبيريور للزوج. سوجيت دون لاتريوم droit. ها هم هنا فان كاف هذه السوبيريور، هذه هي لا فان كاف سوبيريور وهذه هي لا فان كاف انفيريور. وين يسربو وين يروحو؟ لوريات دروات مالك نعست. La veine cave supérieure draine le sang veineux de la tête, du cou et deux membres thoraciques et du thorax. سمعت هذه شو يقول لك لهنا؟ اشرحها لي تايا. قال لك draine le sang veineux de la tête فين كاف سوبيريور معناتها درين معناتها تنقل الدم تاع الرأس والرقبة ولي مومبر لي دو مومبر thoracique et du thorax الصدر تديهم للكو. هما يفرغوا فيها هادو كاع. هذه تنتشفى ليها قدر طيح لكم. الرجل de réunion des deux veines brachiocéphaliques droite et gauche. هاهي veine brachiocéphalique هذه brachiocéphalique droite. شوف لهنا veine brachiocéphalique droite veine brachiocéphalique gauche. وين يروحوا؟ la veine cave supérieure. الرجل de réunion des deux veines brachiocéphaliques droite ou gauche اللي قلناها. ولا فين كاف انفيريور واش تجيب؟ دران لو سون فينو دي دو مومبر بلفيان. كيف بلفيان؟ تاع البلفيس تاع المنطقة تاع قاصدين لي دو مومبر انفيريور. هادو نورمالمون لي دو مومبر انفيريور بلفيان هما لي دو مومبر انفيريور. بلفيس قلت لك منطقة هذه منطقة العانة ولا منطقة الأعضاء التناسلية وكاع فهمت. إدو لابدومين تسمى تدي تاع البطن تاع لي مومبر انفيريور وتاع المومبر تاع البلفيس. Elle résulte de la réunion des deux veines iliaques primitives et commune. Les deux veines iliaques primitives ولا commune. هاي veine هادو هما veine iliaque primitive droite و veine iliaque primitive
غوش. هذا هما يطلعوا يروحوا لا فين كاف انفيريور، وهي طلعها من لو كور. هذه هي لو سيستيم بورت. مادام الفيديو فات ساعة و5 دقائق، نخلوه ان شاء الله للمرة القادمة. وزيد راح تتريسينتي ذيك هي. بارطاجوا مع اصحابكم، وتهلاو، نتلاقوا في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.